بسم الله الرحمن الرحيم ششم كلمة رد كفر اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.